اللي تخلينا في الجزائر القديمة، وحنا رانا في الشفافية وفي العدالة الاجتماعية. اليوم الانشغالات نتاع المواطنين ولا الانشغالات اللي يجيبوها السادة ممثلي المجلس الشعبي الولائي ولا السيد الرئيس كي كاتبنا، هي كل انشغالات تصب في الصالح العام، بغض النظر عن بعض الاسئلة تبعثوها لنا في مراسلات اللي نقطعوا عليها بالحبيب في لابي وتجينا، معليش نفهموا بلي هذيك داخله تحت غطاء يعني القبعة السياسية، مع مقبولة، حنا نتفاهموا. سبحان الله، كي نقول انا مثلا طريق المطار ما فيها السكن الريفي، ما فيها السكن الريفي، ما يجينا حتى تساؤل ولا انشغال. donc هذا اللي حبيت نقول، باللي المشكلة نقولها ونعاودها ونزيد نقولها لي ونسجلها للتاريخ، ما لقينا حتى توازن في التنمية في هذه الولاية. فبالتالي انا كمسؤول اول كان عندي مشكل باش نوازن، سما انا عندي عدد المجاهيل اكثر من عدد المعادلات. اللي قراو الرياضيات يعرفوا شنو هما les équations différentielles، واللي قراو ال génie civil يعرفوا شنو هو ال système hyperstatique. c'est-à-dire باش نحل التمرين هذا في الرياضيات لازمني ندي فرضية. اذا ما لقيت حتى توازن، ما فهمت لا زاوية كنت راها طالعه، ما فهمت لا تامس راهي مهوده، عندي تيميمون منهيه، وعندي برج باجي مختار، عندي كذا. شخصنا، قمنا، درنا عمل وانطلقنا. درنا 4 هيئات تنفيذية في برج باجي مختار، ودرنا كذلك هيئة تنفيذية في تيميمون مع الولاة المنتدب، وانطلقنا في العمل. اول حاجة قريتها للناس ان الناس لازم تفهم هذا الوالي في الصفقات العمومية. انا كي ندير في الصفقات العمومية نقول تشجيع التحسيس، ونقول مثلا نخدم 2000 ولا 2500 مقاوله و200 bureau d'études، انا راني قلعت عليك الهضرة بالدرجة الاولى. اذا كان الكوفيد وكانت القاعة الكبيرة تاع الولاية نجيبوا فيها 400 اطار، رؤساء الاقسام الفرعية، les receveurs، المراقبين الماليين، يعني لجنة الصفقات تاع البلدية راهي ثم، الامين العام تاع البلدية راه ثم، الامين العام تاع الدائرة راهو ثم، اللجنة التقنية راهي ثم، كل الامور راهي ثم. يقول لي صفقة علاه، مداولة علاه، علاه. الناس طبعت، كاين حتى صفقات اللي حليت عليهم تحقيق ونقصت منهم الاسعار ولغيت الصفقات. على سبيل المثال في زاوية الدباغ 3 مطاعم ب2.5 ملاير، المطعم يدير 1.3 مليار. انا كي تقول لي نقول لك السومه شحال، معليش الناس عرفت قدمنا جاو امور ربما باش نوصل برك للناس في البيان السنوي. سيد الامين العام هو ولا السي نحيله الله يذكرهم بخير، نتمنوا ثاني شي نهار سيد الامين العام خاطر حنا فانا فيه الخير ان شاء الله يا ربي، ثاني هو ثاني يستاهل كل خير، ولو كان ما فيهش ذاك ما قعدش معنا في الولاية مع فرقه. هذا المنتوج تاعي وهذا هامل، parce que حتى الامانة العامة هو في الافراد عنده ناقصين يخدموا. قلت له المعلومة ما تنقصش بسنتيم على اني انا منتخب، اعطيه اخويا المعلومة، من حقه يكريتيكيني، من حقه يهضر، ما عندي حتى مشكل. النقد برك يكون يعني مبني على كذا. وربما بعض المرات المنتخب تغيب له بعض الامور. على بالكم احنا في 2020 في 2020 عندنا الولاية الام، في 2021 و22 المشاريع اللي انجزناها في 3 سنوات يعلم بها غير ربي. ولكن كاين مشكلين، الناس كي شافت 2022 كان ما يسمى بالرصيد الايجابي، يعني ce qu'on appelle le solde positif، يعني كانوا كي يبقوا قروض الدفع باش تعاود تستعملهم في السنة الاخرى يليق ترخيص من عند السيد الوزير الاول. وكاين سنة اللي تم فيها اقرار في اطار الاصلاحات المالية غلق كل CAS، يعني les comptes grevés d'affectation spéciale، وحلوا compte وحده. هادو داروا لنا نوع يعني من التاخر في التكفل. هما هذيك 54% صدقني بلي كاع الناس كانت تسال. ومن بعد كي لحقوا قروض الدفع سواء في المشاريع الغير ممركزه، سواء في المشاريع الممركزة، سواء في مشاريع ال PCD، قمنا وخلصنا الناس. اذا البيان السنوي انا ما رانيش نقول لك، انا راني عطيتها لك الحرية تنتقده، لك الحرية تطلب مني، لك كذا، ولكن ما نغطي عليك وما ندرك عليك والو من المجهودات المبذوله من اصغر يعني. بنادم في هذه الولاية الى والي الولاية بمرافقه لمصالح منتخبه ومصالح امنيه. هذا اللي رافقني انايا. حتى رؤساء الدوائر عندهم امر، باش ما نقولش تعليمها منفصليه. وراني نسيت باش نقدم السي بوعناني رئيس دائرة زاوية كنتا، ن profiter ونوض، نسيتك انا اليوم، نسيتك. واحد هذا الرئيس تاع زاوية كنتا، ان شاء الله تعاونوه. تفضل. قال فوت المشاريع التنموية في اللجنة الامنية وفي اللجنة التقنية وفي اللجنة وفي اللجنة وفي اللجنة. ونظن الشيء التاريخي لازم بلد دائما يذكر هو اقرار مناطق الظل من طرف السيد رئيس الجمهورية. هذا اصلا يبقى شيء كبير اللي حقق اكثر بالك من 99 ولا 98% من المتطلبات. كان مواطن كان معزول. ها نعطيكم مولاد ادرار، انا جيت لقيت الصرف الصحي كاع ما كانش في تيميمون، في قصور متناثره. جيت لقيت تامس هذيك حدث ولا حرج، فنوغيل حدث ولا حرج، رقان حدث ولا حرج، تسابيت غير قابله للنحو. واش نزيد؟ واش يعني ما كانش مكان لقيت فيه تواجد. فهموني برك، كي طليت على المبالغ المرصده الخير والبركة، الخير والبركة. parce que اليوم راكم بغيتوني باش نقول، انا نقول انا نقيم نفسي. انا واحد ما قلت له قول لي شكرني ولا انا شكر نوامر، انا لما عجبتكش قول لي يا سيدي الوالي راه ناقص الامور وراني هنا. ولكن دير في راسك باللي انا في 3 سنوات ال PCD نخدموا مع المجتمع المدني تحت ويطلعه ال maire ونفوته في arbitrage ونجيب البلدية. عندنا اسبوع من اللي جاتنا التعليمات تاثر ال PCD بنفس الكلام هنا عند، ويعطيكم copie دوك يبعثها في مجلس الشعب الولايي. نجيبوا الدراهم نستعملوا علاقات نستعملوا كذا، القفز بالمشاريع هو اللي نجم يوصلنا، حتى حاجة واحدة اخرى ما توصلنا. اذا ها سيد الامين العام يكون نخدموا à chaque fois انا je pointe واش متطلبات يجوني عن طريق شكاوي، عن طريق ولا عن طريق المجلس ولا عن طريق des élus nationaux، يعني منتخبين في مجلس الامة ولا المجلس الشعبي الوطني، من ماذا بك مدرسه من معليش نسجل. راني عارف وكل راكم مقتنعين باللي ما راناش في 2020، وكل راكم مقتنعين باللي قطعنا شوط كبير. كي تجي تهضر لي هضره واحدة اخرى دوك نجاوب على الاسئلة. كي تقول لي مثلا انا نتمنى لو كان كل المدارس الابتدائية فيها ملاعب جواريه، كاين 200 مدرسه، 200 مليار على سبيل المثال. كي تقول لي متوسطه دير لي فيها ملعب جواري، متوسطه في القانون كاين الا المشاريع الغير ممركزه اللي تسمح لك باش تسجل ملعب في اطار تهيئة المدارس، ولا ما تقدرش تسجله في برنامج اخر. وماذا بيا لكان الرئيس شي نهار نجو ماشي في جلسه هكذاك نريحو نقدروا ندرتشو حتى على الميزانيات وين تقدر تلصقها وين ما تقدرش تلصقها. المتوسط والثانوي ما عدا المشاريع الغير ممركزه ما عنديش الحق ندير فيهم مبالغ ماليه. donc هذا بغيت باش نصوب à peu près، يعني باش نقول والنتائج راهي قدامكم. وقلت له زيد دير المؤشرات ال socio اجتماعية وبالاخص المؤشرات اللي عندها علاقة، ورانا واجدين ان شاء الله في اطار الميزانيات اللي عندنا مع عينه بالمدراء، المراقب المالي، مدير الميزانية، امين الخزينة، السادة رؤساء اعضاء المجلس الشعبي الولائي، ونريحوا وندردشوا باش نعرفوا. انا نعطيك على سبيل المثال، انا جا عندي هنا رئيس اللجنة الوطنية للخدمات الاجتماعية نتاع ادرار نتاع الوطني، ودشنا معاه la structure d'accueil هذاك هيكل الاستقبال. قلت له كل اللي راه عندنا هنا راه اديه، رانا في تفاوض، احنا غدوه كي هيئهم داير فهمناه باللي في ال centre d'accueil اللي حليناه انه راح يستقبل لينا نهار التصحيح ولا الامور. زدنا طلبنا منه وقلنا له رانا هنايا، ومن بعد حنا رانا نعطوه الترخيص، رانا سهلنا الامور باش يرقد الناس ولا الى غير ذلك تاع التربية الوطنية. donc غدوه تلقى عندك 3 ولا 4 structures يعني هياكل استقبال، اي زيادة في البلاد، عندك الثانوي، تاع البكالوريا، تاع المتوسطه. donc هذا كان في يوم من الايام مطلب في لجنة التربيه. donc حنا ما سيناش، مشينا دشرنا ما قعدنا نطلبوا، قال عطينا هذه ودينا هذه ودينا هذه. donc هذا هو نظن باللي le sens اللي لازم نمشيو فيه. وصدقوني بلي عندنا طلبات من جميع القصور، صدقوني طلبات تاع 2020 ماهيش طلبات تاع 2023. اذا جاب لي ربي بحول الله بال PCD 2023 à la limite ان شاء الله برنامج تكميلي وال FCCL الى ربي سخر نلحقوا للذروه نتاع التوازن، peut-être avec la fin d'année ولا ال premier trimestre de l'année 2024. انا لو كان تجيني ضروري نقول لك نحط 40 مليار في تامس، بصح pour un équilibre في اطار التوازن لازم نوزع دراهم على، لان انا la prochaine vision تاعي هي ملاحق البلديه، وراني نجري باش يرسموا لنا القانون باش ندير فيها مكتب بريد. هذه هي الخدمة العموميه، ومن بعد الامور تتمشى. دوك انا ما كانش عندي وين نخرج انايا الصرف الصحي وتقول لي راه ديني الكيف، لا انا نقول لها داري خالية، هو يقول لي شحال عندك من ولد. اذا وصلنا الامور كبيرة. يبقى التحدي في المشاريع الكبرى في اضرار نقولها لكم هو الطرقات. à part الطرقات ما كانش مشاريع كبرى. حتى العجز تاع الكهرباء والغاز او قريب يكملوا مدير الطاقة والمناجم والسونار غاز مع البلديات، وساتكفل به. كاين العملية ولا ما كانش؟ باش نهني الناس على بالنا à l'époque سينا بودان سينا انزكمير كاين بعض المناطق نساوها نهار اللي داروا عملية تشخيص. والكهرباء الفلاحية هذه رانا وراها 31 ديسمبر 2023، ما تزيدش تهضر الناس على الكهرباء الريفية برك، لازم الناس شوية تتثقف باللي السونار غاز هذه تمشي تخلص. وهذا الدور تاعنا كما لازمنا نحسوا الناس على لازمك تبرونشي الغاز. حنا درنا حرب على وزين بلع خاطر يمول 6 ولايات. غدوه انت كاين واحد ما عندوش قرعه غاز في سالي بالك التالي راه راقد، بصح حنا ما نرقدوش، لا غالب هذه خدمتنا. نقول له جيب الفاخر. donc الحمد لله نظن باللي هذه تقريبا الوقت اللي راني معكم راهي نتائج. حنا ما تسجلناش، حنا موظفين، ولكن انتم راكم منتخبين، وديروا باللي في حاجة في رسانكم كل واحد فيكم من رئيس المجلس الشعبي الولائي الى اخر عضو. ما كانش واحد طلبني حاجة في قصر من القصور وكانت كاينه الفرصة باش نلبيها وقلت لا. مشروع تنموي، ملعب جواري، اقسام، توسعه، تنظيف، كذا، ملحقه بلديه، تجهيز ملحقه، مانيش نهضر على الصرف الصحي على بعض الامور اللي ربما يقبضوك اعيان ولا مشايخ تاع منطقة قال الله يرحم الوالدين. انا ماطريون هذه وعين بالبال هذه. انا نهار اللي مشيت bon malgré نعرف ماطريون، نعرف معدل العمر تاع الكبير فيهم عندها 56 عام 58 عام. كي نشوف انا نعرف، كي تستقبلني الناس بالكبار نعرف، باش تعرفوا كيش نميز. انا نمشي لعين بالبال لقيت مناطق هذه مضروبة بفاس بعيدة ب 127 كيلو على مقر البلدية، لمن راها تابعه هذه؟ واش درت؟ شوية شوية حينا الناس نخرطوا معنا، قال الطريق دوك العام زعكم مؤسسة جيب كذا، درنا الطريق، درنا الخير، درنا ونعطينا 6 ملاير بالعام باش يديروا الساحات ويديروا كذا ويجيبوا لنا الطبل البلبالي وهما خزان تاع الشعر ملحون وهما لا راك داهمين هاي كذا كذا، ياك هذا غاشي فيه الخير شوية. هذه هي الفكرة، هذه هي التنمية المستدامة. انا ما نقدرش نعطي الدراهم بالتليفون، انا نعطي الدراهم بناء عندي رئيس مجلس شعبي ولائي، عنده لجان، عندي طلبات، عندي مجتمع مدني نسجل. donc هذا هو اللي بغيت نوصله. الشيء الحاجة نمر قبل لا نجاوب الاخوان نمر للشؤون الدينية، يعني الملف هذا ما عاقبتش عليه. اولا اتقدم بتحية احترام وتقدير واجلال لكل الواقفين على هذا القطاع بدون استثناء، من متطوع، مدرس، مستشار، من الحافظ الصغير حتى الكبير. وتحية خاصة للمدرسات والمتطوعات. ولكن في النظرة أنا ما رانيش معكم، ولكن عندي اقتراحات نعطيها للسيد الرئيس، ما نسحقش الجواب نتاعها اليوم، ولكن نقدروا نتلاقوا عليها، لأن الشؤون الدينية في أدرار هذه البلاد راهو خزان تاع أئمة فيها ميزة خاصة وجبت تشجيعها. أولا من 2020 23 أنا اللي مات 17 مليار في المدارس الابتدائية، 17 مليار سنتيم، أقسام، توسعة، باحة، مجلس، كذا. ها أدرار، بودا، زاوية كنت، زاوية كنت، زاوية كنت، زاوية كنت، أنزقمير، فنوغ، تيمنطي، تامس، ترقان، تسابيت، سبع. ومازال راني واجد باش نزيد، هذه من الميزانيات اللي عندي. ولكن واش راني حاب بالنسبة للمحيطات الفلاحية الحاج عبد الرحمن، الشيء هذا مفروغ منه، هي من السنيت للشرويني انا 100 هكتار، هاني نهار كنت في سبع. البارح سنيت القرار المحيطات الفلاحية تفوت برك في المدارس القرانية، كاين مديرية الشؤون الدينية والاوقاف ممثلة للدولة يفوت عليها الامور من غدوه. كاين السيد اللي راه يدرس، كيسموه السيد الرئيس اللي راه يدرس، اللي يدير في الراديو الفتاوي، ايوا مشي كاين جايب bon في الاستثمار يدير به زاوية، لا قلت له روح نعطيك الارض وقف في بايزون وروح دير مدرسه قرانية. مادام بينا même التغطية معروف هذاك انسان باين وكذا، انا دامر انت الاستثمار الخاص. بالنسبة ماذا بيا في المحيطات الفلاحية كاين 17 محيط، 12 في زاوية كنتا في سطعازي و5 في السبع. ماذا بيا اللجنة تاع الشؤون الدينية تعطينا شوية معطيات على هذه المحيطات الفلاحية، لان عندنا معلومات باللي كاين اللي مبيوعين. زوج إذا راني نقولها أمام السيد رئيس المجلس الشعبي الولاية والحضور الكريم، من غدوة كي نكملوا الخدمة اللي خاصة محيط فلاحي من أجل باش المدرسة تعيش، راني هنا نمدو في إطار اللي جا من غدوة. بصح الشيء اللي أنا حابة أنني لازم المدارس القرآنية نجردوها، كاين الداخلية وكاين الخارجية، ولازم نحدد النظرة على المستوى القريب والمتوسط، ما نمشيش للبعيد. قال المدرسة هذه العام الجاي يليق لي ندير فيها جوج أقسام، المدرسة هذه فيها الأقسام يليق لي ندير فيها في poste transfo، المدرسة هذه فيها كذا لازمني نفرشها، المدرسة هذه كذا. هذا يتحط في tableau de bord تخرج عليه مداولة في المجلس الشعبي الولائي وتحترم بحذافيرها. ما نقدرش أنا قال جاو الدراهم دير القائمة، أنا نحشم، رئيس المجلس الشعبي الولائي يحشم، مدير الشؤون الدينية يحشم، زينب تحشم، سي غبراوي يحشم، وكل واحد يرحم شيباني ولا لا حشم ولا ديك المدرسة وما داو والو، عمرهم ما داو. حنا عارفين يا جماعة، حنا ماناش غادي نخرجوا من جلدنا، حنا دايرين غير كيف كيف. بصح غدوه قال اخويا راه كاينه مداولة، المدرسة تاعك راهي في 2025، وزيد الا جاب لك ربي الخير مرحبا بك. هاو در سي بوبكر على الغماره رانا عاطينها، كي يقول السبعة رانا عاطينها، بوفادي رانا عاطينها في 2023. الشيء اللي مكتوب هنا راه كاع الكوادره في مخي، ما غير نحط يدي غير كون كان. donc الحاجة الثانية مدرسه بمدرسة، تحديد الاولويات. والفصل الثالث هو ضمان التمويل الذاتي للمدارس عن طريق المحيطات الفلاحية ولا المحلات التي تنجز، يعني في اطار المخطط اللي تكون مقدمته المدرسة. انا ما نكذبش عليك، انا تجيني طلب يحشموني نكون في قصر من القصور، نقدر نمد الدراهم بلا ما يجي l'APW من الميزانية نتاعي. بصح انا مانيش حاب نربح الخير غير روحي، راني باغي نربحه معاكم. معليش، شوف انا قلبي شحال كبير. ها هو درك الدار دوك نشوفوا مع monsieur. Déjà je vais prendre décision في مؤسسة المسجد، نعطوكم دلعه باش تتسجل للمجلس الشعبي الولائي، وحنا في مؤسسة المسجد 3 ملاير مخصصة للمدارس القرانية. ولا زاد جاب لنا ربي في les péréquations نزيدوا نطلعوا مع رئيس المجلس الشعبي، ياك حنا ما عندنا والو في مؤسسة المسجد، عندنا حاجة اخرى. هذه 3 ملاير ندوها لتطوير المدارس القرانية. نريحوا، كاين اولويات، كاين كذا. قال المدرسة هذه زوج اقسام 400 مليون، زوج كذا. حتى السكنات الوظيفية، السكنات الوظيفية عندكم 2000 سكنه ساكنة فيها الناس، باغيين ينزعكم؟ كاين اللي زاد في الضلال كاع، في سكنه غير قابله للتنازل. اذا الى سجلوا لي عمليات تاع سكن وظيفي، وربما على مستوى المدارس نديروا وحده وحده وحده، parce que غير قابل للتنازل يبقى وقف. قال نسلموا للمجلس 50 سكن للرئيس مع الجماعة، قال وزعها لنا على المدارس. وكاين مدارس تستثنى، نعرفوا بلي راهي قال لا باس منا، نشوف نحدوا معكم حنا الامور، لان الكلام في المدارس القرانية راهو يتزاد في كما قال لك في العمر. فانا معاكم، قلتها لكم نهار اللي انتخبكم جديد، قلت لكم خلوا للتاريخ حاجة في المدارس القرانية، ولكن بنظره استشرافيه وعلميه. انا ما من حاجة عبد الرحمن قلت له هذا واحد مريح ويجي خارج برا يقول لك انا باغي ندير مدرسه اعطيني 4 هكتارات، هذه راهي ما كانش، ورانا رايحين. ها راه وين مدير الشؤون الدينية، قلت له ما تحرم حتى واحد حاب يدير مدرسه، حاب يوسع على العين والراس، يقرينا الوليدات. على بالي بلي الفراش يخص، على بالي بلي التكييف يخص، على بالي بلي الماء بارد يخص، على بالي بلي الناس هاد البلايص ما يخوش كل يوم الماكلة. هاني ولد مدرسه، انا ما جابونيش من بلاصة وقالوا لي روح تسير في اطرار. اذا انا ماذا بيا سيدي الرئيس، هذه النظرة في الشؤون الدينية، التقرير اللي شفته داير خير خير، برك تتحدد الاولويات، قال هاي المدارس الداخلية وهي المدارس الخارجية وها الاولويات. نعطيك حتى في الاولويات، قال المدرسة هذه مثلا في حي من الاحياء ولا قصر من القصور، قال بالعام فيها 100، قال السنة المقبلة فيها 200. ندو حتى في en considération حتى الوليدات كي يدوا العطل، surtout عطله الصيف، ويروحوا يقروا في المدارس القرانية، ياك العدد ماشي يتضاعف، ينضرب في 4. الى المدرسة كان فيها 100 ولد يولي فيها 400. اذا انا يبان لي باش نبادر انا كشؤون دينية كذاك في اطار ميزانية الولاية مع السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، راه جاينا تعويض هديه تاع 5 ملاير ولا 6 ملاير، نعطيكم 3 ملاير اسيدي نديروها في مؤسسة المسجد، وندو بها الاولويات للمدارس. كاين بلاصة مدينا فيها والرئيس على بال مديت فيها 1 مليار فوق عند الشرويني، عند ال château اللي راه يابس، هذيك البلاصة كاع السباع تصلي فيها، ماشي نتاع المدرسة ولكن داخل واحد المدرسة حداها ال château طايب، راكم مشيتو شفتو. Donc النظرة تاع المدارس القرانية لازمنا نديرو اليد في اليد، لازمنا نخرجوا خريطة، ولازم نلتمس من السيد الرئيس ان تكون في مداولة مريقله، لان هذا يبقى للتاريخ باش نتفاهموا. بصح ماشي انا كي يجوني الدراهم يجوني الطلبات، هذا الشيء انا ماني نقبلو لا في المدارس ولا في اي حاجة. انا اليوم راني نخدم بالتشخيص تاع 2020، انا نعرف غير ماني وتيطاف ما فيهاش l'assainissement مني جيت للبلاد هذه. انا نوم الناس اللي يجي يقطعها مني جيت للبلاد هذه، من نهار اللي استقبلت la jeunesse تاع نوم الناس وبلعت عليهم في الليل. اذا نتمشى بخريطه في راسي، نهار اللي نحس بلي راني غلط عندي الشجاعة باش نصحح الخطا نتاعي. اذا المدارس القرانية النظرة نتاعي هذه ممكن يكون سيد الرئيس غلط، ممكن كذا، ولكن هذا هو الاقتراح، ماذا بيا تدرسوه. نزيدك حاجة، النهار اللي تعاودوا سيد الرئيس مع الجماعة نتاعك اللي مستكلفين، بغيتو نجيكم للمجلس نجيكم. تجوا عندي الولايه، مرحبا بكم. قال حنا هاي la vision، باش ما نقولوش لجنه، هذه شؤون دينيه تهم ديال المكتب الدائم، نجيكم في l'APE، لان هذا الامر يهم كل الساكنه، ماشي يهم كل الساكنه، يهم كل الوطن. ما نقدرش نقزموا الى ولا نصغروا الى خليه، parce que نقدر فكره، قال لك يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. ربما الولد اللي راه يقرا في المدرسة القرانية ما تنجمش تعرف. وفي اطار هذه المناقشات نجموا نهضروا كيما هضر لي خويا حنيني على لازم يخلص، لازم تقوم. كاين امور تفوتني، ولكن قال ننزو وقف للشؤون الدينيه، ننزو كذا، نجموا نلقوا الحلول في بعضها عن طريق كذا، عن طريق كذا، عن طريق كذا. اذا نظن هذا الكلام زيد ما كان حتى مانع باش يكونوا مشايخ زوج، ثلاثه، اربعه، راك فاهمني. وانا المشكل ما عندي حتى اشكال، ولكن الامور تكون مصوبه برك، هذا ما كان. وراكم عارفين دوك راه عندكم الاهليه، يعني الناس تقدر تفوت البكالوريا، والعام اللي فات راه نفوتوا 13 ربحوا 6 من مدرسه 10 سيدي محمد بن الكبير، وهذا العام روحوا تدخلوا لل site تلقوها، وكاين مدارس واحدة اخرى والتعليم العالي. البلاد هذه لازمها تكون في الصفوف الاولى في الامور تاع الشؤون الدينيه. على هذا انا داير جهد، قال الحافظ الصغير، المرشد الصغير، كذا، نطيح ونوض. علاش انا نروح نطيح ونوض ياك نصر؟ ولكن باش نقيم ذاك الولد اللي راه في قصر الحشف، ولا اللي راه في قصر إزقلوف، ولا اللي راه في قصر تازول، ولا اللي راه في قصر المنصور، ولا اللي راه في قصر يحفظ في القران، au moins يجي يلقى السلطات المحليه، يلقى الدنيا كاع، الدولة واقفة معاه. هذا ماشي يكبر به هو بدرجه، يكبر بوالديه. وهذا الغاشي هذا هو اللي نصلحوا به المدرسة الابتدائيه، وهو اللي نصلحوا به المجتمع. parce que انا مانيش مع السي عبد الدايم في الطرح نتاع الشرطة واعوان الامن في المدينه، لا لا، تسمى حنا الجزائر اللي لقينا 5 مليون policiers، حنا اللي نديروا الامن حنا. مشكلتنا تلقى روحك des fois abandonné، ما تقدرش دير الامور. donc مباشرة نمشي للسي صديقي، البيان السنوي، المؤشرات، الصحة l'IRM. bon باش نولي للصحة ليك زينب بزاف اللي طرحوا. شوف ما نكذبوا على رواحنا، ما rien du tout. وين لقينا الصحة وين رانا، c'est pas la même chose. إعادة تفعيل تخرج اللجنة، راني معاكم d'accord، ولكن قطاع هذا نظن راهو داخل فيه صلب اهتمامات السيد رئيس الجمهورية في إطار إعادة النظر في المنظومة الصحية، وندار عليها الورشات في المركز الدولي للمؤتمرات تحت رئاسة السيد رئيس الجمهورية. نظن الملف راه في أعلى مستوى. ما نقدرش، تكلمت أنا وصديقي البارح ولا البارح على بعض الأمور، تكلمنا في كذا، ما نقولش بلي رانا وين كنا، وما نقولش بلي رانا في الجنة. كاين التجاوزات، كاين اللي ما عندوش la conscience professionnelle، ولكن راكم تشوفوا رانا في من 2 مارس بدينا نخرجوا، راه يتعلق في بن سينا le programme نتاع العمليات الجراحية. césarienne ماهيش عملية جراحيه، واحد انقرض ماهيش عملية جراحيه، عملية جراحية المبرمجه. donc راه خرج، رممنا شوية في ال bloc، رممنا في ال bloc الطبار، رانا نخرجوا ال programme فيه 6 7 opérations يعني في النهار. السيمانة اللي فاتت ça fait 2 semaines درنا اكثر من 120 عمليه، mais ماهيش في العمليات المبرمجه او الفرقان الى غير ذلك. اللي حبيت نقول نهار اللي درنا التشخيص ودرنا الامور، ومشكورا اللجان على الخدمة اللي دارت parce que جابت النتائج. يبقى قلنا الحل الكبير هو الحل نتاع فتح مستشفى 240 سرير، وهو كي ولا باش ندعموا ولا والانتهاء من تجهيز مركز مكافحة السرطان اللي كان فيه مشكل كبير في 3 سنين، واحد ما قد يقرر لي فيه حتى رفدت قرار، على رفدت قرار صعيب بين قوسين باش جهزتو ديك 100 مليار اللي كانت باقية. رممنا 200 250 قاعة علاج. يبقى اقتراحات كبيرة درناها، و même وزير الصحة تلاقيتو هذه الخطرة. في الجزائر مشيت له وعاود كي كان في تيميمون وفات عندنا تكلمنا على امور هذه، انتشار الاطباء وتوزيع الاطباء والى غير ذلك. قلت له وجب اعاده النظر، نعطيكم اقتراحات. انا ماذا بيا نخدم مع ال conseil médical تاع بن سينا وتاع 240، يقول لي مثلا خاصني زوج تاع les réanimateurs، زوج كذا، زوج كذا. كي تبعت لي انا 10 ولا 13 néphrologue، واش ندير بهم انا؟ اذا نظن اطمئنوا، mais الصحة يكون فيها جديد، راه في اعلى مستوى. كي يكون السيد رئيس الجمهورية احنا لازم علينا نطبقوا. احنا على مستوانا بادرنا بهذه الخلايا، جابت نتائج، ما نقولوش ما جابتش، ربما ما جابتش le top، ربما نحن مطالبين باعادة تفعيلها، ما كان حتى مشكل. mais ما نفعلوهاش كاع. السكنات الوظيفية عندنا ال recensement، نمشي للتجهيزات، même التجهيزات على بالنا واش جا، la situation تبدلت، ولكن نمشي les urgences ونمشي لل service public في انتشار الموارد البشرية. donc انا على بالي بلي maternité rurale نمشي لل gynécologue هنايا ربما نلقى كاين ثلاثة ولا اربعة. est-ce que كاين فيكم واحد اللي يديه الكيط ويخلي اضرار بيناتنا par rapport لعدد السكان؟ est-ce que في طب الاطفال؟ اذا الامور هذه نتاع الاطباء دوك نديرو ال recensement ونبعثوا طلبات في جميع الاختصاصات اللي قالوا، وان شاء الله يا ربي الى باقي لنا باش الناس تكون على بالها عندنا 20 lots، 20 حصة في 240، يعني زدت حصة مؤخرا فيها deux ambulances. عندنا 20 حصه، باقي لنا ال bloc opératoire ديال 44 مليار اللي كل الصفقات فوتوها لنا 19، à part ال bloc opératoire اللي رفضوه لنا. عاودنا الاجراءات، رانا مخرجين الممول اللي دو الصفقة للجنة القطاعيه للصحه، وعندنا les équipements تاع واحد deux lots اللي يجوا من صدر عندنا امور مع الديوان، كاين اللي راهم في البور. اذا الا كتب ربي بنا على 3 mois ولا حلينا 240، 120 على بالكم باللي ما نجمش نزيد فيه دورو، بصح je préfère ما نهضرش. في 200 chambre، في 200 سرير، فيش 120، فيه اكثر من 180 ولا، بصح ما كانش الصرف الصحي. كاين 5 شنابر ولا 10 اللي قدينا نبرونشوهم، حلينا بهم l'ORL بالدمير حليناهم. كنا نجرو ال gastro ولا مع هادو هما الاطباء اللي لقيناهم مشكورين، وحق كاع الناس même يعني il faut rendre hommage et remercier كاع ال personnel هذا نتاع الصحة اللي وقف معنا. bon كاين تجاوزات، كاين كذا، ان شاء الله نتصحى. زيد بالنسبة للاخت زينب، احنا ما نقدروش هذه يعني في العموميات ليك وللساده الاعضاء وكذا، انا ما نقدرش نعس كاع الناس. اللي ما احترمكش مادام شتي تتجاوز الحدود نتاعه ديري فيه شكوى، ما تكتبيليش، ديري فيه شكوى في العدالة كما كانت الصفة نتاعه اللي يكون واحد اخر. ولكن نظن باش نديروا واحد الجو، حنا ثاني كاداريين ربما كان خاصو ثقافة شوية هذه تاع تعامل وكذا، صار لها كيما la communication. وانت واحد ما يهضرش مع ولاده ما تستناش يكومينيكي مع شعب راه يخدم معاه. اذا ان شاء الله يا ربي حنا on va saisir، غادي نانفليجو une note، نبعثو une note عن طريق سيد الامين العام في هذه تحسين المعاملة مع المنتخبين وكذا. ولكن مادام بعض المرات كاين اللي ما ينفعش فيه الامور. donc ليك ولا الاخوة اللي حس باللي واحد تجاوز معاه، يا خويا لا التزم له الاعذار وتسامح هو وياه، الله يسهل عليهم. الا ما التزملوش الاعذار كتبي لنا السيد الامين العام اللي قال voilà السيد هذا راه تجرأ وراه ما يتقدمش بشكوى. هذه هي الديمقراطية والشفافيه. بصح باش انا درك واحد اذا كان جاي un membre d'APW، le membre d'APW لازم يحترم نفسه والاداري لازم يحترم نفسه، هذه معادلة لازم نحققوها في زوج. راني والي يجيني ناس كبر بها، ماشي من l'APW، يجيني شعبي كاع، هذه خدمتنا. ولكن واحد انا يعني نشوف يعني هذه باش تكون في العموميات. والاخت زينب ولا ليك c'est-à-dire عن طريقك لكل السادة الاعضاء، حتى واحد ما يطيح ديك رمضان. راكي منتخبه. اللي بغى يهدر، العام فيه 12 شهر، راكي منتخبه محترمه كما الاخوة محترمون، ديري في المهمة تاعك. C'est vrai، vous êtes spécialiste في هاد الحركة الجمعويه تاع la santé. Des fois ياكلك قلبك، des fois الاندفاع، des fois كذا، معليش، هادو كاع ملاح في بنادم، ما حتى مشكل. ولكن الانسان ان شاء الله نلقاو ارضيه، ان شاء الله نلقاو ارضيه. راه كاين ناس كبار في l'APW، راكم نتوما، voilà، وحنا مع الهيئة التنفيذيه. On va، ما حنا ما عندنا حتى نيه باش ندابزو الناس. ما جيناش ندابزو الناس، حنا جينا نكتبوا التاريخ ونمشوا في يوم من الايام. اذا هذا ال détail، parce que هذه في يعني رفدت الافكار العامة تاع التدخلات باش نمد عليها تعقيب اللي في الامين العام ديالهم une note de service، نبعث copie للسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي. ولكن لازم تفهموا بلي on est tous majeurs et vaccinés، انا كاع كبار، ماذا بينا نكونوا في جو احترافي. هذا ما كان. بالنسبة للسكن، سيد صديقي، معادلة نسب شغل المساكن هي معادلة رياضية تساوي عدد السكان مقسوم على الحظيرة. ولكن نطمنك ونقولها لك، هذه هي النسبة اللي فيها ضرر إلا ماهيش قل، ولكن نطمنك باللي نجيب أنا البرامج بين قوسين. نعطيها لك officiel، كاين مناطق في الصحراء فيها 2.1 نسبة شغل المساكن، يعني ما عندوش أزمة. ولكن راني نقول لك من حقك تطلب الحظيرة من مدير الميزانية، من DPSB، واطلب عدد السكان اللي خرج هنا l'Office national des statistiques، ودير المعادلة وخرج شحال نسبة شغل المساكن، لأن هذه المعلومة تطلب لنا في تسجيل المفارز الاجتماعية إلى غير ذلك. ولكن نطمنك باللي ندوا البرامج، ان شاء الله راه يجينا وزير السكن، رانا ان شاء الله يزورنا، رانا مع على خاطر ال 4000 وهذه ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للموارد المائيه، نظن باللي ربما خطا، ولكن سي كرزازي pointé باش من بعد نعطيك الكلمه، راك عامل مشترك اليوم. تزويد المعلومات حنا رانا نديروها، قطاع الصحه، الهياكل، التجهيزات، اخلاء خارج الولايه. مو هذه ثاني، اخلاء خارج الولاية عندها علاقة بالاطباء، توزيع الاطباء الى غير ذلك. حتى واحد ما يقبل باللي un médecin spécialiste راه هنايا، قال مثلا تخرج hors ولايه. مانيش حاب نهضر واحد الامور هنايا في المجلس الشعبي الولائي. ان شاء الله يا ربي، ماذا بيا مركي عندك مدير الصحه، اعطونا le recensement نتاع هاد 117 حاله التي تم اخلاؤها لاجراء العمليات نتاع واش هما الاطباء الاخصائيين اللي عندهم علاقة مع هاد 117 حاله. اعطينا هذا التشخيص نتاع، بعثوا لسيد الامين العام، قول المدير الصحي بعثوا ولا المديرة كي تجي. القطاع الخاص راني معاك، الحقا بابا حنا اللي عاوناه وحلينا له المشكل باش يحل وزدنا له الارضية و l'hémodialyse سي بالحسن، ورانا نشجعو. وهذا الخطرة في الاستثمار الخاص او سيد مدير الصناعه، قلت له القطاع الوحيد اللي ما تكونش ضاغط عليه هو قطاع الصحة في الاستثمار. قال ما عنده استثمار في 2013 ما نديروش، خاطرني نفسك قلت له عيط له، راهم في لجنة يستقبلوا هو وال DUC ومدير املاك الدولة ومدير الصحه، يستقبلوا في الاطباء الاخصائيين اللي عطيناهم الاستثمار الخاص، لاننا رانا عارفينهم باللي قيمة مضافه. ولكن يبقى هذا التنظيم ان شاء الله يا ربي يكون فيه الوقت. سي بربوشي، انا اللي معاك، نترحم للسيد المدير. المؤشرات ايجابيه، اذا كانت ايجابية فهذا بتضافر جهودنا معكم. 170، 200، 170 استهلاك القروض. Bon، راني حكيت على السنتين، كاين استعمال الرصيد الموجب، يعني le solde positif، وكاين الغلق نتاع الحسابات، يعني هذه ما تخوفكمش وكذا، لان المشاريع كانت في ارض الميدان وشفتوها. ربما الناس المقاولين اللي صبروا يحسن عونهم. راكم تعقلوا صحاب المطاعم، كاين بزاف اللي جاو شكاو لكم ما خلصوناش ما داروناش، parce que ماشي حنا، كان كاين مشكل نتاع اجراءات واصلاحات اداريه. العطلة الربيعيه، احتواء الفئة الشبانيه. شوف انا عندي برنامج يتجاوز 10,000 ولد ندير معاهم، مع مدير شؤون الشبيبة والرياضه، مع مدير الشبيبة والرياضة مكافحة المخدرات. والعام اللي فات لبسناهم ولعبناهم في الاحياء وكذا، ولكن رانا واجدين. هنا عندكم مبادرة، ولكن التربية الوطنية محور اساسي، ماشي غير المجتمع. يجوا نديروا برنامج تحسيس على المهلوسات، على المخدرات، عن طريق دورات رياضية، سهرات فنية، ثقافية، الى غير ذلك. حنا عندنا خدمنا ونجحنا بها، نزيدوا نثمنوا هذا معكم، ما عندنا حتى اشكال. ها راه ولات مدير الشبيبة والرياضة عنده squelette تقدر تتلاقى به. انتشار في التنظيم من طرف الشبيبة والرياضة. النشاطات يعني je suis d'accord، تتلاقى معاهم، تحدوا النشاطات، العدد، الغاشي، اذا كاش وسائل اللي نجمو نعاونو. رئيس دائرة رقان، هذا ملعب كرة القدم دلينا عليه تقرير هذا المجاهد بريشي هذا. وديرنا ثاني ابعث لنا ملعب رقان، ملاعب الجماعة راني في 7، يعني في 7 ملاعب كبيرة. راني جاي كل خطرة ندخل الملعب، راني جاي مانيش ناسي تيمنطيط، ما رانيش ناسي رقان، ما رانيش ناسي، راني كل خطرة نتمشى إن شاء الله. يا هاد الخطرة رانا مدينا التامست، تسابيت بليطو، 3 ملاير ونص، زاوية كنت عطينا العام اللي فات 4، هذا العام زدنا مليار على بال لي إن شاء الله. السبع عطينا 2 ملاير ونص، بودا وتيم كمل، و كونوا غير حدا des terrains de réplique، إن شاء الله يا ربي نزيدو. الملعب البلدي هذا دير لنا عليه بطاقة تقنية رئيس الدائرة وبعثها لنا. سيارات الإسعاف كونك هاني، رجال راح تدعم ب4 سيارات، واه إن شاء الله. كاين زوج نتاعكم وزوج خاطيكم، واه. رانا دايرين صفقة مع الجيش الوطني الشعبي، إن شاء الله نهار اللي تجي le PSP و le PH تاع أولف، هادو كاع نعطيهم، يعني les ambulances باش نكونوا في الصورة. المخيمات الصيفية، تحية للسيد رئيس الجمهورية، ركبوا في الطيارة في ال première classe. كان واحد ما يعرف الطفل تاع ذاك، ديه ودمره في اونكار ولا في ذاك في ولاد ابراهيم وخليه يدور. الناس كانت متابعة، والأطقم الطبية والاجتماعية والتربوية والحمد لله. الرابطة الولائية للرياضة المدرسية راني معاك على طول 100%، رابطة نشيطة ونشيطة ونشيطة، ودائما نعطي تعليمات المدير الشبيبة والرياضة باش يعاونهم، لأن هما عندهم واحد الفهامة ماشي في بلاصتها، هما ينشطوا بزاف، وكي ينشطوا يخرجوا من إطار التربية المدرسية، يمشوا مع الكاراتيه، يمشوا مع كذا. ولكن عطيت أمر المدير الشبيبة والرياضة وين ما يبادروا يمشي معاه ويرافقه، يعني باش تكونوا في الصورة. كيما درنا مع فريق أدغى تاع الهوند، حنا اللي رانا قلنا لهم روحوا نخلصوا لكم، ما عمرنا ما قلنا اللي قال voilà هما طلعوا منين بقات نهار كي نديروا نعرفوا. الفرق الرياضية ثاني كذلك رانا في تفاوض مع الشركة العمومية، راكم عارفين، إن شاء الله نعطونا ثاني يسربوا عليهم الخير. فئة قبلية راني معاك، نطلبوا تسجيل ثانوية، تسجيل المعايير ما تتجاوبش قبلية ثاني، ولكن نجروا باش نجيبوا ثاني، لو كان يكون فيها غير 600 200 إن شاء الله يا ربي. الرياضة المدرسية ما شفتش راني قلت لك فيه يبقى شوية صعيب، ولكن ماذا بيا مع البلديات هاد الملاعب اللي رانا نبنوها الجوارية في القصور نربطوها باتفاقيات عن طريق مديرية التربية بالمدارس الابتدائية يستعملوها الوليدات en attendant يتبدل نتاع راهم كاين بزاف. هذا العام لو كان نعد لك رانا فوق 30 واحد، قريب 30 مليار بلا اللي راه مبني ولا راه ينبنى. حي المنصور هادو كاع نشوفوا وين خاص. bon قصر مراقن هذا باش نفهمك مليح، مراقن عندنا فيها نظرة جديدة وتكلمناها الخطرة اللي فاتت وكان معايا السيد الرئيس. مراقن ربما بالك نقل واحد 1000 ولا 1500 تجزئة اجتماعية من 4000 باغي نديرها في مراقن، وعندي المؤسسات المصغرة في مراقن، وراني نبني في السوق مع البلدية، وربما راح ندير عملية تاع الصرف الصحي والمياه والكهرباء في الطريق الوطني رقم 6 باش ندير سكنات ومحلات في المدخل تاع البلاد en face للبيئة المفتوحة. donc ربما راح يكون عندي مخطط شغل اراضي في مراقن. donc مع سيدي الامين العام ومع المدراء التقنيين تاعي بدينا نبلوروا في الفكره، مازال ما دخلناش les sketchs، ما دخلناش، رانا عادة في les discussions macro ما يقول لك، ومن بعد ندخلوا في ال détail. شفنا باللي مراقن ناقصه قيمة par rapport كيلو، قسنا 300 ولا 400 مواطن ثم وقاعدوا يدوروا، هي مهمه، فيها الفلاحه، فيها البيئة المفتوحه، يعني فيها كل الشروط باش يكون مدخل تاع المدينة في المستوى. يطلب دراهم كبيره، يطلب دراهم كبيره، ولكن نقدروا غدوه يجينا برنامج تاع ديوان الترقية والتسيير العقاري نحطوه، ربما حتى المرقيين الخواص راح نشجعوا اللي بغى يدير الترقية الخاصة يروح لنا المراكز. يعني ما قبل السكنات اللي مع الطريق الوطني هذا ممنوع، ما يمشي حتى لواحد خاص، هذا العمومي الدولة ولا الترقية الخاصة. ولكن وراء السكنات التجزئات الاجتماعية اللي جاو ما عندهم 200 ونزيدوا ثم، ومن بعد هذا مراقن والله ما راهي تشوف الناس في المستقبل نتاعو، والله عندهم المستقبل. ومدير الموارد المائية داير له راهي ثم sur place، يبان الحبيب الرايس كاع الجماعة يهضروا على l'assainissement، عندنا رانا نتبعوا فيه ان شاء الله تكون العملية نتاعه. donc مراقن عندنا فيها une autre vision. المتوسطات جرينا، كان طالب ما هو سهل، même وزير التربية تلاقيته الخطرة اللي فاتت قلت له عندك عجز كبير في المتوسطات، كنا مع المديرية العامة للميزانيه، قال لازم تدونا. بالنسبة للدراسات هذه نعطيها لك ونرسمها لك. الدراسات هذه كانت من الشروط نتاعنا نتاع النجاعه، لان ما كانش les sanctions في القانون. donc القانون راح يتعدل وراح يدخلوا فيه les sanctions تاع la maîtrise d'œuvre تاع les architectes. واحد كي يغلط في تقييم اسعار ولا يغلط في امر هذا، لان les réévaluations هذا ثاني يهبلوا الدولة. احنا عمرنا ما وبخنا بلديه ما تمشاتش في التنمية. بصح هذا العام نخبطوا اللي ما بناش المشاريع نتاعها ما يجينيش، parce que القانون شوية تبدل في باش ما يقوليش واحد انا سجل لي المنحة المدرسية. نشوفوا هذا يفوتنا c'est vrai 3 في الدار ولا 4 يدي واحد، امر اللي تجاوزنا mais، ولكن نديروا الاختراع. عتاد الطبخ رانا ادرجنا حصص ونزيدوا ندعموا على التات نتاعنا هنا في ال PCD، ونزيدوا ندعموا ان شاء الله. نرجع برك كذلك من الافكار العامة اللي نسيتها، الاجوبة نتاع السادة المدراء. هذه نقولها لكم هنا في المجلس هذا الموقر. المدراء عندهم تعليم او امر من عند والي الولاية، اللي يتحرك ولا يكتب بلا ما نعرف يتحمل مسؤوليته. انا والي الولاية لازم نعرف واش يدور في الولاية تاعي، ماشي غير معكم، مع الوسيط، مع مصالح اخرى الى غير ذلك. اذا كاين النقطة le point focal، donc سيد الامين العام عندنا le point focal inspecteur général، عندنا يجي السؤال عندكم 24 48 heures au maximum تجيكم الاجوبة عن طريق سيد رئيس مجلس الشعبي الولايي. المعاملة المباشرة بين عضو مجلس الشعبي ولائي ومدير، هذيك علاقات شخصية، وان يروح له من المكتب يشرب معاه اتاي قادر بلا برية، يعني قال معاه problème، قال القصر هذا ما تقدمش فيه l'assainissement، القصر هذا ما تقدمش فيه l'AOP، ولكن كنا ندخلوا في الرسميات. انا الوالي، انا مانيش قنبره، انا مدير يكتب مورايا والله ما يقعد. هذه باش الناس تسمعها. je suis le والي de ولاية ن mobiliser لك، عطيني نجاوبك في 24. ولكن المدراء دوك هاهم هنا نعرف بلي بزاف الاعضاء تاع المجلس الشعبي الولاية عندهم علاقات متاهله مع المدراء. قال باغي نسقسي على طريق تاع اشغال عموميه، قال باغي نسقسي على طريق كذا. راك عارف ثاني هذاك الانجذاب والجو تاع نكتب لك وتكتب لي وما جاوبتنيش وما جاوبتك، ما يخلقش واحد. حنا رانا في الادارة و des fois تقول هذا يكتب لي ولا يكتب لك، فاهمني ولا لا؟ donc نظن لازم نلقوا الجو باش لانه مواطن تقول راني كتبت البرية ودرت البرية وجاب البرية، يا ودي المواطن مسكين il a besoin des solutions، عندها problème، عنده مشكل. اذا هذه سيدي الامين عام دير note، السادة المدراء راكم تسمعوا، اللي يجي برية عنده un maximum تاع 24 ساعة باش سيدي الامين العام يعاود يدير لها غير bordereau ويبعثها، ماشي يقوم لي. من حقك تقارن بين السنتين وبين 3 سنوات، ولكن راني عطيتك المعطيات اللي سمحت لنا باش. الانجاز كان كاين، ولكن التسديد ما صراش parce que كان القروض ما كانش الى غير ذلك. أنا معك في المبادرات هذه تاع الميكروفون الذهبي، أنا كل ما هو جميل أريده. أنا كاع اللي زين في أضرار وتحس باللي نجم نرجع معاكم نرجع. عندي الوقت وعندي ال sacrifice وعندي كذا، ما عندي حتى مشكل. مكتبة المطالعة اللي معك، معنا ما نقولوا فيها مكتبة ناشطة، حفظ القرآن، ال bac، terminale، CEM، مازال ما مشيناش نهار لقيناها خاوية، لا من حيث النظافة ولا من حيث التأطير ولا من حيث الوجه الحسن. فتحية ليه وتحية للناس اللي راهي واقفة المكتبة. بالنسبة لتصحيح المفاهيم، أنا نقولها لك ونعاودها لك أمام سي مولاي مخاي محمد وأعضاء المجلس الشعبي الولايي، احنا كهيئة تنفيذية ما عندنا لا تصويب المفاهيم ولا، احنا عندنا اليد في اليد لخدمة المواطن، ما عندنا حتى حاجة أخرى. باش الناس شوية تقلع الضباب اللي راه عينها، والناس قاعدة غير مريحة، الوالي دار، الوالي طلع، الوالي هود، لابي ويذا قال له ما داروش، ما اما ما تجاوبنيش قومني، لا لا توري توري درك، لا لا والو ما نسمعكش ما نسمعكش ما نسمعكش دروك توري، انت طرحت، شوف انا كي نحترمك توري انا نجاوب. شوف اقسم لك بالله العلي العظيم في هذه القاعة هذه في هذا المجلس على صلاح المواطن، يعني قادر نجفف الارض. هذا الولي اللي يقول parce que pour moi l'intérêt général هو المواطن هذا باش نخدمه. اذا كانت تديني انت حقي انا كوالي ونساكريتي باش تديني حقي ونخدم المواطن يقابل. فهمت ولا ما فهمتش؟ ولكن با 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 هذه لازم الناس تبقى في كل واحد يخدم خدمته. كل واحد il est de son côté. جاب لي ربي بيت الناس غير الجر. ايوا بيت راه بدا الناس فيك يقول لها يا ودي محمد انا والله ما على بالي بواحد واش راه يقول كاع باش نقول في راسك اسي ما نرقد كي البص كي نكمل خدمتي. انا عندي شعب راني تحت المسؤولية نتاعي، عندي هيئة منتخبه، عندي مصالح امنية، عندي مواطنين، عندي مجتمع مدني. هذه مسؤولية امام الله قبل لا تكون مسؤولية نتاعي كوالي معين سيد رئيس الجمهورية. بين مدير تنفيذي يا جماعة انا راني في، انا مدير تنفيذي درتها واحد 10 سنين ولا، والله العلي العظيم غير العلاقات اللي كانت معايا مع المنتخبين ولا مع كذا يا ودي راهي ماهيش بالوالي الفوق ورئيس مجلس حداه ومكتب الدورة باش تريق المشاكل. روحوا شوفوا وين فت في مستغانم ولا وين فت في تندوف ولا وين فت في كذا، والله اللي membre d'APW وكنت في قطاع واعر السكن والتجهيزات العمومية تسمى المنتخب يسحقني. On a réglé beaucoup de problèmes بالظرافه. الاندفاع ما عنده ما يجيب، il ne ramène rien. ها تدخل فيا انت وانا ندخل فيك، ايوا المسكين المخلوق اللي راه في تيطاف شكون اللي يدور عليه؟ انا بالكم انا غير فات كي نوقف في قصر ويخرجوا لي هذوك البزوز وهذوك النساء والغاشي والكبار ثم ندوم تم نفرض على نفسي باش نخدمهم. فما بالك انت تشوف في الخير سي محمد، هذا انت سي قوم يعطيك الخير ولا يديك العمرة بخير ويجيبك بخير. جات l'autorisation تاعك البارح، دعينا ربي ان شاء الله، دعينا ربي ان شاء الله نصوموا بالصحة. ولكن حبيت نصوب برك للناس المفاهيم برك. انا je n'ai rien، انا ما تنجمش تعرفني لا راني غاضب ولا ما رانيش غاضب، parce que راني نخدم. نهار اللي ندي التقاعد ونريح مع وليداتي ايوا ثم شوية يعرفوني لا، mais مادامني هنا والله على صلاح المواطن لو كان نولي ما نسوى والو. انا un membre d'APW في اللي فات كي اللي غلط معايا هودت منه ومشيت له حتى لهي وطلبت منه السماح. ماشي انا اللي غلطت، قلت له الا غلطت معاك سمح لنا. كان العبادي هنا وكان بن زيطه وين راه سي جعفري، نعطيك كاع la salle d'APW كي كانت. حسيت باللي بغا يدير بيا واحد كيقول له، ومن بعد بداك الشيء je l'ai amorti parce que des fois ربي يهود. ها السي العربي راه هنايا راه يضحك ابو بكر على بالي. Donc des fois بنادم. تكون شوية عنده سرعة الضوء. قال له ضياف ربي لا غلطنا معك اسمح لنا باللغة العاميه. هذا هو، راك تستناني انا باش نغلط معاك وتغلط معايا، عمرنا ما نجمو نديرو دار اسمع. donc هذا باش نهني خويا ونصحح له بين رؤساء اللجان والهيئات التنفيذية، رؤساء اللجان اطارات والسادة اعضاء المجلس الشعبي الولاية اطارات ومواطنين محترمين 1000%. وما شكيتش المدراء، راني نقي وما شكيتش المدراء هذو اللي راهم عندي كثر خيرهم ثاني. فو لازم تستحسنوا، لان اولا المسؤولية نتاع راه engagée، ثانيا انا بالله عندي الوجه الحسن يستقبلك، ربما كان عقليات ولكن نعرف باللي ماهمش الناس اللي يكوروكم، لا ما يستقبلكش باش يعطيك معلومة. الدوائر والمجالس البلدية هذو تربطهم علاقة ادارية محضة، ماذا بهم رانا نوصوهم تكونوا العلاقات بيناتكم مليحة، ولكن صباع اليد ماشي كيف كيف. تلقى اعضاء تاع بلديه ربما على حساب الناس برا قال رئيس الدائرة راهو جروا هذا ال membre، ربما واحد اخرين يشوفوا باللي رئيس الدائرة راهو faux. احنا جينا تقارير، شوف à partir de يعني geste de rien du tout، شوفوا شي développe عليه. ومن هادو كاع وراه المواطن اللي راه يستنى في ادارة خدمة ما كانش، parce que الناس راه هي غير في بعضها، غير قال لي وقلت لك وما قلتلاش وجابوه وطلعوه كتبوا فيه الوالي وجاوه ورفدوه وسبعوه، ماشي كيما راك نقدموا. على بها رؤساء الدوائر انا نقول لها بلي راك امتداد تاع الوالي في الدائرة، طلع المستوى شوية مع البلديات مع المجتمع المدني مع كذا، استغل الناس. جا كان من بردا بي يكبر به، جا كذا من نفر. نتوما المحاسب الوحيد اللي تحاسبوه بالدرجة الاولى هو والي الولاية. انا ها هو الرئيس قلت له كي نمشي لقصر من القصور ولا بلاصة من البلايص، ولاد هذيك المنطقة اللي من لابيوي ماذا بك يكونوا معنا، ياك ها هو الرئيس. انا ماشي نكبر، نجمل ونكبر بعضو المجلس الشعبي الولايي، راني عارف la valeur تاعه في وسط بن عمه. ثاني راني جاي من l'esprit de la grande famille، ثاني من عائلة كبيرة. دوك الناس تحس اللي كاين جو اللي يبشر بالخير. ممكن يطلبونا مشروع العام ما نديروش، نديرو العام الجاي، بصح لازم يكون الجو جد متأهل وتكون القاعدة والأرضية صافية. ما نقدرش أنا تتعس فيا وأنا نعس فيك، ما نجموش نقدمو. أنا هرا من اللجنة تاع دكتور جعفري والسي بن سي حمو والدكتور بن سي حمو راهم يخدموا في الفلاحة مع المدير معاه، ولا غير كان على بالي بلي ما يكفيهمش الوقت، ولا غير كان على بالي باش الناس démarrer غير مرضنا. ها ما قدامي، parce que كاين اللي كان صابها تقعد غير هامله وسايبه. أبا نطمئنوا باللي هاد اللجان المشتركة ولا الخلايا اللي راهي تندار ولا غير تنفعكم مع la population اللي راكم تعيشوا معاها ولا تلقاها في اماكن اخرى. قومني حج مقبول والذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة تبر ان شاء الله يا ربي. صح، حقل الالغام ما احنا كملنا معاه. رفع درجة الجدية في حل بعض. ماني معاك ماني معاك ماني معاك ماني معاك، لازم شوية المستوى يطلع، لازم كذا. بالنسبة مانيش معاك parce que هذا في المكتب الدائم تاعكم كي تقرروا على جدول الاعمال ما تقدرش تجيب لي موضوع واحد اخر. اليوم انتم مثلا قررتوا بيان سنوي الشؤون، انت قلت باللي كاين قطاعات كنا فيها جيبوها، تلقى روحك ما تخرجش من l'APW، يليق لك 4 ايام. انا نظن باللي كيما قال بالحبيب وقال الرئيس وقال الجماعة تفعيل مدى تنفيذ القرارات، وربما ما من لجنة تقضي اصلاح قضات 30% 40 كيما الصحة 40% 45%، قال نعاود نفعلها، نعاود نوضوا اللوط، قال نعاود نفعلها ونمشيو نخدموا. هذا ما كان. برك حنا يعطونا الامر الاداري تاعنا باش نكتبوا الادارات، قال voilà اللجنة راهي غادي تجي وكذا. التقييم الدوري راني معاك، ما عندي حتى اشكال هنايا. تفعيل صفحات التواصل رانا كتبنا لهم، نزيدو نكتبوا لهم، ورانا باغي نديروا هذه الايامات بحول الله يوم دراسي نجيبوا معنا الرئيس على حول صفحات التواصل وانشغالات المواطنين وسجل شكاوي. ربما يكون معايا الرئيس ويكون معايا وسيط الجمهورية، ونجيبوا كل المكلفين بصفحات التواصل باش نأطروا من هاد الناس. تا صفحات التواصل فيهم وعليهم، كاين اللي كيما يجري الصفحة نتاع الشخصية يجري الصفحة نتاع الإدارة. المنظومة الصحية تكلمنا عليها، بيان سنوي، تربية، تنازل. تنازل بعض المقاولين généralement على الأسعار، بالك كان خرج في مشروع والدراهم ما كانوش كاينين، منين يجي القرحة ما يخرجش. إذا كان تنازل في إطار قانوني راه يمشي له، راه المديرية تمشي معاه في التراضي، ولا كان تنازل في نفس الوقت راه يشرى blacklisté، يندار في القائمة السوداء، ومن بعد سيد الأمين العام يديفيزيه في 58 ولاية باش ما يخدمش. أنا معاك، on s'excuse إلا كاين، نعتذروا إلا كاين copier-coller في الصحة، يعني ماهيش عمدا، ولكن راح يخلصوها، واه إلا كاين copier-coller، واه. donc سونلغاز رقان، التوزيع، الصيانة، donc نشوفوا en principe حنايا مع المدير تاع سونلغاز، هذه سيد الأمين العام، نكتب المدير سونلغاز، parce que هذه فيها un temps record. لقينا هذا المشكل تاع رقان اللي كان عندنا. الدكتور بن سي حموني معاك، العيادة نقطة سوداء في سالي، راح نتكفل بها أنا شخصيا. سي إدار شكرا على قطاعات bon PCD البرامج التنموية. PCD واش قلت لي عليه مسيو إدار هذا؟ يعني يستنى. صح. يعني هدرت قبيلة على التوازن، يعني كاين système راه فيه مجهول، ان شاء الله العام الجاي يولي كما يقول لك ما يوليش inconnu، يولي connu، تولي باينة. كاين ثاني مشاريع على بالكم فيها مشاريع من البرامج الغير ممركزه، يعني عن طريق l'hydraulique surtout. donc الناس ما تشوفش مثلا يشوف اقبلي ولا يشوف بلديه فيها 10 مليار ويشوف واحدة اخرى فيها 13 مليار، ربما هذيك البلدية الاخرى راها دايا par exemple des projets في ال programme sectoriel déconcentré. وانا نقولها لكم انا قدام الراس قدام، نبدي ال maire اللي يتكفل بالمشاريع نتاعو نزيدوه، هذا ما كانش. تعليم القرآن أني معاك، هذه الحاجة عبد الرحمن هذه خدمتكم. تصويب مفهوم المدرس اللي علم اللي يدير مع الإطارات تاع الشؤون الدينية المستشارين. أنا ما نقدرش ندخل في أمر اللي نحسو شوية نقص الهياكل نظن أنا هضرنا عليها. نقص الهياكل قلنا باللي كي تكون كاينة نظرة، قال هذا العام زيد في المدرسة هذه قسم، زيد في المدرسة ورفع التجميد نجرو موراه، وإن شاء الله نطلبوا تسجيل ثاني كما قلت 200 قسم. الوحدة المتقدمة للحماية المدنية هذا en principe كاع اللي جايين في الطريق الوطني رقم 6 يكون فيهم. هضرنا مع المدير العام على هادو déjà في سالي، مش عارف شكون يهضر على الحماية المدنية في سالي. صح. المهم هذاك في سالي عطانا المدير العام الموافقة mais كان هنايا، وعطيناهم محل تاع الحرس البلدي في سالي، وال maire مازال عنده صوالح ثم، قال لك نقلهم، كي نقلهم. شان صح. donc رئيس الدائرة هذا شوفوا سيد الأمين العام باش نكتبوا المدير العام الحماية المدنية. فتح المسالك، تسجيل متوسطة، المياه الصالحة للشرب، هادو سي كرزازي باش تجاوب عليهم مراقن وهضرنا عليها. قصبة visa des plans CTC. هادو سي الامين العام il faut convoquer CTC مع مدير الصناعه وال DUC وال DEP، وتفاهم معاه تما، قول له خرج الحماية المدنيه. السالي راهي واجدة باش تشوف مع على l'engagement تاع سيد المدير العام. قول لل CTC خرج لنا ال plan تاع l'infrastructure نخدم به، ومن بعد راك تزيد تعطيني الفوق. أخت زينب، البيان السنوي تزفيت الحفر. بالنسبة لمستشفى تيليلان عطيناهم 5 مليار تاع الطرق، وعندنا زوج طرق حنايا باش تفهموا، فيهم 12 مليار وشي حاجة. عندنا الطريق اللي تروح من الجامعة وتفوت على السبيطارات وتفوت على la pharmacie وتفوت على ال troisième وتفوت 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 حتى الدور. وعندنا الطريق الأخرى اللي كي تكوني ماشية مع طريق لوبوف تلقي ال rond-point وتدوري على la droite وتفوتي على ال laboratoire تاع مباركي وتروحي حتى تدوري في الجهة الاخرى باش تلقي روحك في البوليسيه تاع ال droite. هاد le U هذا فيه 13 مليار طريق وتهيئه واناره. دوك ربما نبدو ب la première partie اللي تمشي من السبيطارات وتروح لل troisième وتروح من بعد ندور. قلنا البلدية تشوف كاش ما تزيد تضخ من ميزانية البلدية. بالنسبة للحفر راني معاك، راه كاين des retenues de garantie مبلوكين، راه مبلوكين المقاولات، كاين اللي ما خرجش la facture التالية. الله غالب بلادنا فيها الفقارات بزاف، رانا نشوفوا فيها حنا. انا تاع السالمية هضرت عليها 70 خطره تاع قدور بالليتيم، ان شاء الله دوك نريباروها يا ربي. عيادة السالمية هضرت عليها، غادي نحل المشكل نتاعها. هذه شوف شحال فيها هضره ماشي الامين تاع الدراسة، هذا كان فيها 800 مليون. ولا عبد الرحمن شوف تاع سالي شحال فيها، polyclinique تاع سالي فيها غير l'étude واقيلا. ها vérifie خبرني درك، قول لي درك اقبلي مدير الصحة marquer هذه الامومة تاع اقبلي وتيط، هادو خرجوا لهم ويجيبوا لنا عليهم rapport مع المفتش العام تاع الولاية. marquer عندك سي الامين العام. 120 سرير هذه دوك نعاودو نفعلو اللجنة على بال أطباء التخدير هذه تنسيق مع المستشفيات donc pour les répartir. رعاية كبار السن هذه نشوفو كاش ما نسجلو عملية مدام ولا كاش ما نلقو محل ولا نكاتبو وزارة الصحة وهي والتضامن. الممرض هذا والله ما فهمنا واش خاصو، هذا السي عبد القادر نعني هذا. الممرض هذا متطوع دار حاجة مرور ولات عنده إعاقة 100%، مشى تعالج دار العلاج في الجزائر العاصمة، لكن خارج الوطن. أيوا راه محضر الملف نتاعو، بقات ليه واحد la signature تاع بروفيسور ولا حاجة، هذه النقطة الوحيدة اللي راهي باقية. نجيبها لنا حنا نبعثوها لوزارة. حاليا في حالة حرجة شوية في المستشفى. حنا يجب لنا نبعثوها لوزارة الصحة ووزارة العمل، عندها ال Casoron هو عندها ال CNAS، هو خدام ولا ماشي خدام؟ خدام، إيه عنده ال CNAS. vérifier هاد الفريكو تاع ال centre de transfusion sanguine هذا تاع الدم، هذا حقن الدم 800 يا حسرة هذاك المخ اللي عندك ما كان من 800 مليون مازال ما تحصوش. وتشوفها عندكم مأكيديهم باش نديرو ال dossier نتاع demande de prise en charge اللي تمشات لنا حنايا، وحنا نعاونوه بعلاقاتنا. اسمع ال maire، هاد العملية راهي كاينه تاع الدراسات، maire تاع سالي اش على الميكرو صاحبي ما درتو والو. كيفاه؟ ما سمعتكش، عاود لي. لجنة الصفقات غير مجدية، غير مجدية كاع ما توصلش في الصفقات ال maire. غير ديما في هادشي. والله ما فهمتك. وغير ديما في هادشي. افهمني. شنو اسمه غير ديما في هادشي. كي درتو ال soumission جا مقاول ولا ما جاش؟ ها bureau d'études. ايوا فيها دراسة متابعه. لا bureau d'études. هي في الدراسة من بعد كي فوتو في الصفقة لحقاش واحد قانون عدة الخدمات عيادة وفي ال projet دراسة منشآت إدارية مجمع إداري. تسمى غلطة شتي. الصفقات نتاعو واش يكون شركات. هذاك شوف ال maire ولا ال maire ولا ما عرفش يفهم. ال maire ما فهمتناش même pas. درك نتايا درت وخرجت bureau d'études وفوتها في الصفقات وال choix terrain ما نعرف انا commission des marchés نتاعك واش دخلها في ال choix terrain هذا باللي هادو محلات وكذا منها ولا ايوا زعما انتم باش تغيروا ثم اختيار الارضية هذه. ايوا نعاودها انا اختيار الارضية ولا؟ واش تفضلي. التسمية عندها هذه دراسة من أجل إنجاز عيادة متعددة الاختصاصات لا يوجد في المدونات البلدية. لا على بالنا بان هذا ماشي هذا. وهذه تيرمو زيرهم الوالي ما بغاوش يديروا هذه ومشاو لقاو الارض لقاو حاجة اخرى باش يشكوا فيها، فهمتي ولا لا؟ لجنة التقييم في مثل هذه الدراسة تقوم بها لجنة وهي غير مرفوعة على مستوى البلدية لأن الشروط يحدد عملية التقييم على أنها مسابقة وهي اختصاص المديريات القطاعية فكانت وزارة الصحة. تابعت الإنجاز ليس اختصاص البلدية ولم تتوفر للبلدية إمكانيات بشرية لمتابعة مثل هذه التقييم. بعد التوصل إلى حل بخصوص التسوية فأصبح دراسة من أجل إنجاز مجمع إداري، وبعد اجتماع لجنة الصفقات للمرة الثالثة بعد التحفظات التالية. دفتر شروط غير مطابق لوحدة اختيار الأرضية البرنامج المساحي وخالف تماما عن البرنامج المساحي لإنجاز مجمع إداري. الخميس الماضي كان اجتماع تاع اللجنة الخميس الماضي فقط. واه رئيس دار هذاك عاود يعيط لك الأمين العام أنيلوها، بعث لنا l'annulation تاعها. دوك عيط لك الأمين العام. خلصوا ال journal من ميزانية البلدية، l'ANEP خلصوا من ميزانية البلدية. الجهاز هذا تاع الدم تاع الكاك هذا ثاني شوفوه. تاع وكون دارها منشأة إدارية، وكون دارها منشأة إدارية كما درنا في البلدان، منشأة إدارية وصل بالنسبة قابلة للتوسيع كبيرة، مشينا 2 مليار.